سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه اللي زوينه بمكونات طبيعيه اللي موجودين في كل دار. هاد الوصفه هذه كتليق للناس اللي عندهم نزله البرد او لاتو اللي هي الكحه. وهاد الوصفه البنات الا ما نفعتكمش ما غاديش تضركم. تابعوا معايا الفيديو للاخير، وإلا عجبكم الفيديو ديالي ما تنساوش ديروا جيم وسبسكرايب وتفعلوا الجرس باش يوصلكم اي جديد. كيف ما قلت لكم هاد الدواء هذا كيليق للصغار والكبار، يقدروا ياكلوه الناس الكبار وياكلوه الوليدات الصغار. المهم كيف ما كتشوفوا معنا هادو هما المكونات ديال هاد الوصفه هذه، وهي كاينين جوج ديال الطرق اللي غادي نوريوهم لكم وغادي تشوفوهم معنا ان شاء الله في هذا الفيديو. كيف ما كتشوفوا معنا المكون الاول اللي هو الثومه، ثاني مكون اللي هو الشريحه، وعندنا زيت البلديه او زيت العود كي معروفه عندنا في المغرب. بالنسبه للشريحه البنات كناخذوها كنقسموها بحال هكا، كتبقى مزيان وكتقسم على هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا معنا. كنحلوها بهذا الشكل هكا كيف ما كتشوفوا معنا. غناخذوا الثومه وغادي نديروها في وسط من الشريحه. كناخذوا هكا جوج ديال الثومات، جوج ديال الفصوص ديال الثومه، وكنديروها في الشريحه وكنتابعوا هكاك العمليه ديالنا حتى كنعمروا كاع الشريحات اللي عندنا. دابا غادي ندوزو غادي نعمروها في هذه القرعه هذه. انا ديجا كانت عندي هنايا الشريحه والثومه كيف ما كتشوفوا مع زيت العود، ودابا غادي نبداو نعمروا في هذه القرعه كيف ما كتشوفوا معايا هنايا. كنبداو نحطوها هكا في هذه القريعه، ودابا غادي نديرو عليها الزيت البلديه. نحاولوا نعمروا مزيان فوق حتى توصل لنا الزيت فوق الشريحه وفوق الثومه، وديك الساعه نسدوها ونخليوها لمده اسبوع ونبداو نستعملوها. من بعد دابا غنوريكم الطريقه الثانيه. كناخذوا الشريحه الكميه اللي بغينا ديال الشريحه وكنحلوها بنفس الطريقه وكنعمروها بالثومه، ومن بعد غادي نديروها في الكسكاس وغنخليوها تفور لمده 20 دقيقه حتى ل 30 دقيقه، وتبعوا معنا المراحل. لكم دابا ها هي في الكسكاس كيف ما كتشوفوا معايا راه درناها كتفور. غنخليوها تفور لمده 20 دقيقه حتى ل 30 دقيقه ونكملوا المراحل. من بعد ما تفورات الشريحه كنهزوها كنديروها في الخلاط الكهربائي باش غادي نطحنوها مع الزيت والعسل كيف ما كتشوفوا معايا. دابا كنبداو نزيدو عليها الزيت بحال هكا والعسل الحر، وكنزيدو عليها العسل الحر كما تتشوفوا معنا. اللي ما بغاش تطحليه في مولينكس يدير او في الخلاط الكهربائي يدير هكا الميكسور كتجي اسهل. هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا دابا البنات من بعد ما طحنا الشريحه كتولي كتبان عندنا بحال شي كونفيتور. ودابا البنات كيف ما كتشوفوا معنا غنبداو نحطوا في القرعه ديال الزاج كيف ما كتشوفوا غنعمروها. فريمون هاد الوصفه كتجي بنينه بزاف، وحتى الوليدات الصغار ملي كيكونوا مرض كتعطيوها ليهم وما كتحسوش بالمذاق ديال الثومه بتاتا. هاد الوصفه البنات كتليق للكبار وحتى للصغار. بالنسبه للوليدات الصغار ما كيبغيوش ياكلوا الثومه اولا احد المكونات من تاع هاد الوصفه هذه. دونك هاد الطريقه الثانيه هذه ما كيبانوش المكونات ديال الوصفه ويقدروا ياكلوها لكم الوليدات الصغار بكل سهوله. هانتوما كما كتشوفوا معايا البنات هادو هما القريعات ديالنا، هادو هما الوصفات ديالنا بجوج. فعلا هاد الوصفات مجربين وزوينين كيليقوا للدراري الصغار والكبار. كنقولها لكم والله العظيم
الا هاد الوصفات مجربين كيعطيو المفعول من اليومين الاولى. وكيف ما قلت لكم هذه هي الوصفه اللي طحنا بالميكسور واللي درنا معاها الزيت البلديه ودرنا معاها العسل الحر. فريمون زوينين البنات، هاد الوصفات هادو زوينين بزاف وفعالين، كيعطيو المفعول ديالهم دغيا في اليومين الاولى كيبان لكم المفعول ديالهم. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم. هاد القريعات هادو هما اللي متوفرين عندي في الدار، هادو ديال القهوه وديال ماتشا الحك. المهم غير يسمحوا لينا، ولكن غنذكركم بالطريقه ديال الاستعمال. هاد الوصفه هادي كنخليوها واحد اسبوع عاد كنبداو هادي غتستعملوها من النهار الاول كي تصاوبوها وتكملوها تبداو في الاستعمال ديالها. كانت هذه هي الوصفه ديالنا البنات، وكنتمنى تعجبكم، واللي جرباتها فيكم تخلي ليا كومونتير.